السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم وحال طيوركم؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير وعلى خير. مرحبا بكم في الحلقة الأولى من سلسلة غيار الريش عند طائر الكناري. موضوع اليوم إن شاء الله سيكون حول التعريف بمرحلة غيار الريش، والوقت الذي تدخل فيه الطيور في هذه المرحلة، وكذا المدة التي يحتاجها الطائر ليخرج من هذه المرحلة، والأغذية المناسبة لهذه الفترة. سنجيب عن هذه الأسئلة وغيرها في هذه الحلقة. أولا، فمرحلة غيار الريش أو القلش أو الإسقاط أو البدالة كما تسمى في المغرب، تعني أن الطائر يغير ريشه بالكامل بالتخلص من الريش القديم ونمو ريش جديد. والطيور تبدأ في تغيير الريش مباشرة بعد انتهائها من موسم التزاوج، يعني في فصل الصيف، وبالضبط في شهر 6 أو شهر 7، لأن الطائر عندما يحس بأن الجو أصبح ساخن ودرجة حرارة جسمه ترتفع يدخل مباشرة في غيار الريش. وهذا الأمر يقع للعديد من المربون، حيث تدخل طيورهم في غيار الريش مفاجئ، خصوصا في مرحلة التجهيز والتزاوج، بسبب أن المربي يرفع درجة الحرارة دفعة واحدة، أو يقدم أغذية غنية بالفيتامين سي المسؤول عن رفع حرارة الجسم، فتدخل الطيور في غيار الريش مفاجئ. وهذا يعتبر من بين المشاكل التي تصادف المربون في موسم التزاوج. لكن الفراخ الصغيرة تبدأ في تغيير الريش الجزئي بعد وصولها ل40 يوم من عمرها، ثم تبدأ في تغيير الريش كليا. يعني الفراخ المزدادة في هذه السنة فهي تدخل في مرحلة غيار الريش مبكرا، لأن أول مرحلة يمر منها الطائر بعد بلوغه 40 يوم هي مرحلة غيار الريش. والطائر عندما يدخل في مرحلة غيار الريش فهو يعطي للمربي العديد من العلامات، أبرزها هي وجود ريش متساقط بكثرة في قعر القفص وأرضية المكان الذي يضع فيه المربي الطيور. أيضا يصبح مظهر وشكل وريش الطائر مبعثر وغير جذاب، كما أن حركة الطائر تقل ويصبح غير نشيط داخل القفص، وبعض الذكور تتوقف تماما عن التغريد. لهذا يا أخي، إذا دخل طائرك في غيار الريش فلا تقلق إذا قلت حركته، وتوقف عن التغريد، لأن هذا الأمر جد عادي. أما بخصوص المدة التي تحتاجها الطيور لتخرج من غيار الريش هي شهرين، وهذه المدة تختلف من مربي لآخر على حسب الجو والنظام الغذائي والاستحمام الذي يلعب دور كبير في خروج الطيور مبكرا من غيار الريش. يعني ممكن أن تقل هذه المدة عن الشهرين أو تدوم أكثر من ذلك. بخصوص الأغذية التي يجب تقديمها للطيور في هذه المرحلة، هي توفير للطيور مصدر للكالسيوم داخل القفص، لأن الكالسيوم يساعد جذور الريش في النمو بسرعة وبدون أي مشاكل، إما بتعليق عدم الحبار يعني السيبيا، أو طحن قشور البيض وتقديمها للطيور. وأحسن طريقة أستعملها شخصيا هي طحن قشور البيض حتى تصبح مسحوقة الدقائق، وكذلك نقوم بحك عدم الحبار ونضيف هذان المكونان إلى الجريج، فهو يباع عند محل بيع مستلزمات وأغذية الطيور، ويستحسن أن يكون خاص بالطيور الصغيرة كالكناري والحسون والباجي، لأن هناك نوع خاص بالحمام ونوع خاص بالطيور، والعديد من الشركات المعروفة لديها منتوج الجريج. إذن سنقوم بجمع كل المكونات لنحصل على خلطة غنية بالكالسيوم وتساعد الطيور في عملية الهضم. نقدمها للطيور في المعلف المخصص للطعام على مدار السنة، أو نقدم المنتوجات المصنعة كالكالسيلوكس الذي يعتبر من أشهر المنتجات الغنية بالكالسيوم. ثاني غذاء نقدمه للطيور هو الخضروات، وكلنا نعرف أهمية الخضر بالنسبة للطيور في فصل الصيف، لأنها تحتوي على نسبة عالية من المياه، وبالتالي لن تعاني الطيور من جفاف جسمها من الماء، بغض النظر عن القيمة الغذائية لكل نوع من الخضر. بخصوص الأنواع التي يمكن تقديمها، هي الجزر والكوسة والخس والملفوف والخيار. شخصيا هذه هي الأنواع التي أقدمها للطيور، لأنها تتوفر في فصل الصيف، حيث أجمع كل الأنواع المتوفرة وأقوم بطحنها حتى تصبح أجزاء صغيرة لكي يسهل على الطيور تناولها. وخلطة الخضر أقدمها مرتين في الأسبوع. ثالث شيء أقدمه للطيور هو فاكهة التفاح مرة في الأسبوع. رابع شيء هو خلطة الحبوب، حيث أكتفي بحبوب الخرطال وحبوب الكتان وحبوب القنب الهندي.
هذه الخلطة أقدمها مرتين في الأسبوع. أما باقي الأغذية كالبيض المسلوق والباطي أقدمها مرة في الأسبوع. للإشارة فالبيض المسلوق لا يجب أن يتعدى أكثر من 4 ساعات في القفص لأنه يتعفن بسرعة. أما إذا أردت يا أخي أن تخرج طيورك بسرعة من مرحلة غيار الريش فيجب تقديم إناء الاستحمام 3 مرات في الأسبوع، لأن الماء يرطب جذور الريش وبالتالي الطائر يتخلص من الريش بسرعة لينمو ريش جديد. ولا تنسى التنويع في النظام الغذائي من خضر وحبوب وفواكه. متابعينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقة اليوم. أتمنى دعمكم بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. نلتقي في حلقة قادمة بإذن الله. السلام عليكم.